ما ناخدها لازم ناخد البيز بتاع البونز اللي في الفور ار. انا عندي دي الهيومرس اهي، دي الهيومرس، وديت مين؟ الميزيال ايبيكوندايل. ولا انسى اذا ذكرت الميديال ايبيكوندايل الالنر نيرف باسنج ان ا جروب posteriorly. لو حصل فراكشر للميديال ايبيكوندايل الالنر نيرف will be injured. المشي وراه. ادي حاجه. اللاترال ايبيكوندايل اهيت is less prominent. is less prominent. Sometimes the radial nerve على فكرة بينتهي at the level of lateral epicondyle. يعني النيرف ماشي كده اهوت عند الليفت lateral epicondyle with the superficial branch والdeep branch. في كتب كتيرة جدا كاتباها كده اهو. وبيبقى في كتب تانية at lower level. فلما اسمع lateral epicondyle افتكر برضه ان الراديال نيرف يحصل له الفيجن بتاعته into two terminal branches ممكن عند هذا الليفل. طيب الميديال ايبيكوندايل ديت من الفرونت بتاعها دهوت خارجه الفليكسورز ماسل بتاع الانتيرو كومبارتمنت اوف ذا فور ار. عشان كده الفرونت دهوت بيسموه الكومن فليكسور اوريجين، لان الاوريجين بتاع كل معظم الفليكسورز بتوع الفور ار بيخرجوا من المنطقه دي الاوريجين بتاعهم. فعشان كده الفرونت بتاع الميديال ايبيكوندايل لو اتعلم ده الكومن فليكسور اوريجين، خارجه منه معظم الفليكسور ماسل اوف ذا فور ار. لكن الفرونت اوف لاترال ايبيكوندايل ده هو يسمى الكومن اكستنسور اوريجين، لان تخرج منه الماسلز بتاع الاكستنسورز الباك اوف ذا فور ارم. هو الفليكسور عشان بيعملوا فليكشن للريست، الريست اللي هو مفصل الرست، والاكستنسور بيعملوا اكستنشن للرست. عشان كده الفرونت يسمى الفليكسورز والمصل بتاعت الباك يسمى الاكستنسورز. فاهمين حاجه؟ يبقى عندي كومن اكستنسور اوريجين وكومن فليكسور اوريجين. ده في الفرونت وده في الفرونت، بس ده في الفرونت اوف ميديال ايبيكوندايل، ده في الفرونت اوف لاترال ايبيكوندايل. اللور اند اوف الهيومرس فيها زي ما قلت لكم التروكليا، والتروكليا دي ارتكوليت مع الالنا. التروكليا ارتكوليت مع النوتش ده هو، هذا النوتش ده هو ما بين الكورونويد بروسيس، الكورونويد بروسيس من قدامنا اهو، والاوريكرون بروسيس، ودي بيسموها اوريكرون فوسطا، اوريكرون فوسطا. وايضا جنبها حته عظمه بارزه بيسموها الكابيتولم ارتكوليت مع الابر اند اوف ذا هيد اوف ذا راديوس، لان دي الالنا ودي الراديوس، لان عندي في الفور ار تو بونز، اللاترال دهيت الراديوس والميديا هنا هو الالنا، وهنا هو بتتعمل الالبو جوين ما بين اللور اند اوف ذا هيومرس وما بين الالنا والراديوس يعملوا الالبو جوين. لو بصيت لهذه الايه الراديوس هلاقي الراديوس لها هيد توتال لوحدها كده اهو، لان لها اهميه خاصه بصراحه. الراديوس اهي لها هيد اهي، والهيد اهي كونكيف من فوق عشان تارتكليت مع
لورا عشان تشارك في الالبو جوينت. بعدها بلاقي حته تحتها اللي هي النك، الرقبه بتاعتها اهي، دي الرقبه. وبعدين الشافت، وبعدين اللور اند بتاعتها اهي. فلها ابر اند، لور اند، والشافت اللي في النص، شافت. وزي ما انتم عارفين تحت النك على طول بلاقي فيه تيوبروزيتي واضح. هذا التيوبروس ده هو اسمه ريزيال تيوبروزيتي، وماسكه فيه مين؟ ماسكه فيه مين؟ البايسبس براكياي. البايسبس براكياي. طيب يبقى خلص الهيد والنك. نيجي للشاف، هبص الاقي على الشاف في اوبليك لاين كده هو واضح وضوح الشمس. ده الانتيريور اوبليك لاين. مهم جدا هذا الاوبليك واضح ويتعلم في الامتحان، وماسكه فيه مصل قد المصيبه، مصل ضخمه جدا، فمهمه جدا. الحته اللي فوقيها ده هي في مصل انسرتد فيها هنا اهو. انتوا هتشتغلوا ايه بعد ما تتخرجوا؟ حراميه. حراميه؟ لا ما تشتغلش على كده، تسوق. ولا في جزء هيتخصص حراميه وجزء تسوق؟ طب كويس والله بصراحه. يعني هتخلصوا على الوظائف كلها. فماسكه مصر ان هو بتاعت الايه؟ التسول. سوباينيتور. سوباينيتور بتاعت تساعد في التسول. لا مش التسول. التسول صح. تسول ثاني حرام ما ينفعش فيها. مع الايه؟ البايسبس. لكن لو السوباينيشن قلت مين سوباينيشن على طول البايسبس. حتى لو لقيت في من ضمن الاجابات سوباينيتور مصر يقول لك ذا مين سوباينيتور اوف ذا فور ارم. ده الفور ارم هو اللي بيحصل له سوباينيشن. وكتب بايسبس وسوباينيتور جنبها تحتها ومش عارف مين تحتها ولا عبر ده كله. اجي ماسكه مين؟ البايسبس براكياي. واحد يقول لي طب ما السوباينيتور انت ماليش دعوه، ده مين سوباينيتور اللي هي مهم. لو حصل لها باراسيس مش هعرف اعمل سوباينيشن. فماسكه هنا سوباينيشن، وهنا اهو ماسكه مايندر ماسل محترمه. هتشرح المصل دي تاني معلش، بس انا بديكم مكانها عشان تبقوا عارفينها. هذه المصل رايحه للايه؟ للصمب. ده اسمه الصمب. عارفينه؟ صمب. هذه المصل تعمل فليكشن للصمب. مصل كبيره ضخمه وايضا بتتعلم في البراكتيكال اكزام. الفليكسور بوليسز لونجاس. فليكسور لانها بتعمل فليكشن. بوليسز لانها بتعمل البوليكس. بوليكس اللي هو الصمب يسمى بوليكس. ولونجاس لان في واحده ثانيه صغيره ريدز. فهبص الاقي المنطقه بتاعت الفرونت بتاعت الراديوس ملغمه جدا. يعني ممكن اعلم لك الابر سيرفيس بتاع الهيد اقول لك نيم ستراكشر ريليتد ليه، هتقولي الكابيتولا اوف ذا هيومرس. ممكن اعلم لك البروست ده اقول لك نيم ستراكشر اتاشد ليه، بايسبس تندون. ممكن اعلم لك الانتيريور اوبليك لاين واقول لك نيم ستراكشر اتاشد ليه، تقول لي المصل المتوحشه الضخمه اللي انت ما قلتهاش زي بعض. above it very common اعلمها لان مش تعرفوه. مش تفتكروا ان السوبريتور هنا اللي ممكن مش
بواسطه وبالتالي ايه؟ تسقط في الامتحان. ده المطلوب، الغرض من الامتحان هو ان الطالب يسقط. ايضا ده هي الحته اللي تحت الاوبليكولا تتنقل كلها لون. اعرف ان الفليكسور بوليسس لونجر، المصل القويه الضخمه اللي تعمل فيكشن للصم او البوليكس. الايه؟ البوليكس. الموست ديستال بارت بتاع الراديوس اسمه ستايلويد بروسيس، يعني الحته المدببه ده اهي اسمها ستايلويد بروسيس، ودي محسوسه على الجسم. مش لاقيها صح؟ مش لاقيها، وزميلتكم مش لاقيها. الراديوس على اللاترال سايد هتلاقي على اللور اند كده هتلاقي في عظمه مدببه، لو ما لقيتهاش يبقى دي ابنورمال. لا على الناحيه ايوه انت هنا اهو هتلاقيها عظمه. ده ستايلويد بروسيس فيري كلير، واضح، محسوس كويس جدا. المهم في الحاجه الهايفه ده كله فرق، كله بيدور على الستايلويد بروسيس، كله بيدور على الستايلويد بروسيس، كل طالما ما الموضوع بقى ما بتاع. لكن لو اسال سؤال الاقيكم عليهم على طول وساكتين، واللي يقول قلبي ويقول مش شايفه، لكن كده كله قاعد يحس وبيتكلم ومبسوط، وده نورمال على فكره. طيب الستايلويد بروسيس سفل سبكيوتينيوس تحت الجلد محسوس. طيب still they are searching for ستايلويد بروسيس، بيدوروا على ستايلويد بروسيس. انا بتهيألي ممكن يقعدوا المحاضره كلها على ستايلويد بروسيس. ليه؟ لان لعب، اصلا لعب. الستايلويد موجود؟ موجود طيب هلاقي اللور اند ده هي بتاع الراديوس، هلاقي على الميديال سايد هلاقي فيه نوتش شفتوه. هذا النوتش ارتكوليت مع الهيد اوف ذا ulna ويعمل لي الانفيريور راديو ulnar joint، لان في جوينت هنا هو الثانيه ما بين الهيد وما بين هنا هو في راديال فوسطا، دي superior radio ulnar joint. اهي السوبيريور راديو ulnar joint والانفيريور راديو ulnar joint ده هم اللي بيحصل عندهم البرونيشن والسوبينيشن. ما بيحصلوش في القلب ولا بيحصلوا في الريست ابدا، بيحصلوا ما بين العظمتين. عشان كده الاقي في عظمه بتلف على الثانيه في البرونيشن، الاقي عظمه اهي والعظمه الثانيه تحتها، لان ايه؟ البرونيشن والسوبينيشن عند السوبيريور والانفيريور راديو ulnar joint، هم دول عندهم الشغله دي. سوبيريور وانفيريور راديو ulnar joint. طيب ايه؟ هل ممكن واحدة فيكم تيجي عاملة مرة تدي المحاضرة؟ يعني مثلا يكون المحاضرة اللي جاية مثلا أو اللي بعدها أو اللي بعدها كذا، تيجي هي مذاكراها من نفسها ومرتباها من نفسها، وتيجي واقفة مكانك كده اهوت قايلاها، وتيجي واخدة صفر. لا should be evaluated على فكرة، ولو قريتها كويس لازم تحترم، ولو قريتها كويس جدا لازم should be marked، لازم advantage لها. بس أنا عاوزكم إنكم إيه ممكن تقولوا أنتوا المحاضرة
احنا فاضلنا في الابر ريم بكذا حاجه. فانت تشوفي مثلا تمسكي جوينت من الجوينتس، تمسكي نيرف من النيرفات، تاخديه من الاول للاخر والانجري بتاعه، تاخدي اي حاجه هتلاقي ديفيكالتيز لكن تراي. حتى لو وقفت وغلطت ولا يهمني، حتى لو ما قلتيش حاجه ولا يهمك برضه، كفايه انك انت طلعتي وايه. عايزكم تعملوا الحركه دي، عايزكم تبقوا شطار، مش شطار قادرين يعني، هو بيدوا المحاضره احسن منكم، مش احسن منكم. طيب زي ما في هنا ستايلويد بروسيس، في هنا ايضا ستايلويد بروسيس اوف ذا ulnar محسوس على الميديا على الناحيه الثانيه. طبعا ايه هتطوروا. نيجي لمنطقه الريست. الريست ده اهي، هبص الاقي في منطقه الريست ده هي 8 عظمات. هذه العظمات ال8 دهيت بيسموها الكاربال بونز، وهي اللي عامله لي الريست ريجن، منطقه الرسغ ده. هلاقي 8 عظمات جنب بعض وموجودين في صفين، 4 بروكسيمال يعني قريبين من الجسم اللي هم دول، و4 ديستال يعني بعيد عن الجسم. هلاقيهم 4 البروكسيمال ادي واحده، مهم اول واحده ده اهي، وجنبها واحده ثانيه، وجنبها واحده ثالثه، وراكبه فوقيها عظمه زي الحمصه. دول 4 البروكسيمال، دي بيسموها سكافويد بون. العظمه دي مهمه جدا جدا، السكافويد دهيت، لان السكافويد دهيت من ضمن العظم اللي بتارتكوليت مع اللور اند اوف الراديوس. سكافويد بيحصل فيها فراكشر كتير، بس ده في الترم التاني. والفراكشر بتاعها ليه مواصفات خاصه وما بيلحمش، ويتين العيان يشتكي من بين في المنطقه، يقول لك انا وقعت على ايدي ومن ساعتها في الم. فلها مواصفات خاصه السكافويد دي لازم اعرفها. جنبها ليونيت، جنبها تراي كويتريا. الحمصايه دهيت البيزي فور بول، والحمصايه محسوسه على الميديال سايد اهي، زي عظمه زي الحمصه. فده الصف الاولاني سكافويد، ومين تاني جنبها ايه؟ ليونيت، وبعدها ترايكويتيا، وبعدها البيزيفورم بون. نيجي للصف الديستال، هلاقي ترابيزيوم، ترابيزويد، وبعدين كابيتين، وبعدين هامين. مين اللي هياخد السمنار الاولاني بتاع اللي هو السمنار العام؟ السمنار العام عن الكاربال تانل سندروم، واللي هياخدوه لازم هيشرحوا العظمات ده. كاربال تانل سندروم ده اول سمنار جالكم ولا لسه؟ يمكن يجيلكم في خلال الايام اللي جايه. كاربال تانل سندروم لازم هشرح المنطقه دي، ولازم اشرح العظم ده وبهذه الاسماء وبهذا الترتيب.
هنا هو فروم لاترال تو ميديال، وهنا فروم لاترال تو ميديال. سكافويد، ليونين، تريكوتشيال، بيزيفور، ترابيزيوم، ترابيزويد، كابيتيت، قامين. انا عشان بفتكرهم بجمله ايه؟ بعرفهم بيها. ساميه لما تلعب بوكر تكسب تخسر كله هلس. هلس يعني كلام فاضي. سامية الاس سكافولي. لما اللام ليونين تلعب الت تراكويتشيا. بوكر الب بيزيفور. ده الصف الاولاني. تكسب ت ترابيزيا، تخسر ترابيزويد ت. كله فيها كاف كابيتين، والهلس هامي فيها اتش اي. وبالطريقه دي انا بحفظها. مش مهم ثانيه، ممكن مثلا سعيد، ممكن مثلا اي حاجه. ساره يعني ممكن اي حاجه، مش شرط بوكر عشان حرام. ممكن تلعب ايه باسكت، تلعب يعني اي ممكن تالفه فيه. لكن انا شخصيا بفتكرها بالجمله دي. ساميه لما تلعب بوكر تكسب تخسر كله هاتس. وافتكر ان ساميه بالاس سكافويد اول واحده، اللاترال في البروكسيمال سكافويد ليونين. التي تراكوتريال اسمها غبي بس هي تمشي. والبيزيفورما الحمصيه. وبعدين تي ترابيزيوم ترابيزويد. الكاف كابيتين واللي جنبها هامي الهلس. هلس يعني كلام فاضي، يعني كلام لا معنى له ولا قيمة له ولا لازمة له، وكلام أي كلام فاضي. يعني زي انت لما بتدوروا على الايه؟ على البروسيس البهية دي. زيه بالظبط يعني. فممكن تفتكروها بالجملة دي، لكن لازم تفتكروها. ولازم تعرفوا الصفين، ومين بروكسيمال ومين ديستال واساميهم. والناس اللي هياخدوا اول سيمينار يوضبوا نفسهم، عشان لازم هيتكلموا عن ده. عيد الاسامي. سكافويد ده انها عامله زي القالب، لو شفتوها تبقى زي القالب، تبقى كده، عشان كده سموها سكافويد. لو شفتوها في الحقيقة واضحة جدا، والمصل من العظم المهمة جدا اللي هيحصل فيه فراكشر بعد في الترم الايه؟ التاني. يعني كل الفراكشرز كلها في الترم التاني، يعني بيتشالوا الترم التاني، من ضمنها فراكشر سكافويد. طيب ليونين يعني شكلها هلالية قمرية. ليونين يبقى شكلها ايه؟ هلالية، عشان كده سموها ليونين. تراكوتشيال يعني مكعبرة. عارفين يعني ايه مكعبرة؟ يعني حاجة كده مقلبظة ومكعبرة كده، عاملة ملهاش اي منظر. البيزيفور الحمصية لأنها زي الحمصة ونايمة على تراكوتشيا، نايمة عليه. لدرجة إنك أنت على السكيلتون ما بتشوفيش التراكوتشيا لأنها تحت البيزيفور. وبعدين هنا هو ترابيزيوم بالإم، ترابيزويد أو أي دي، كابيتيت لأنها عاملة زي الراس. كابيت يعني راس أو كاب الراس. كابيتيت أي عاملة زي الرأس. هاميد يعني زي الايه؟
رميت اتش في الاول امين يعني زي الحمار لا قصدي يعني ايه؟ قصدي زي الايه؟ زي الحمار زي بعض يعني. ما هو ده اتش وده اتش صح؟ هتشتري اهم بعد في المنطقه ده صفنا اهو في منطقه الريست. ايه دي منطقه الريست؟ هلاقي ايه الصفين دول موجودين بيسموهم الكاربال بون ومهمين جدا لان هناخدهم تاني هيتشرح كمان مره وكمان مره كمان بس اول مره تاخدوا فكره عنها بعد كده هندخل في اهميتها بقى فهيتشرح كمان مره ومره ومره كمان بس تعالى تبقوا عارفينه عشان احنا ندخل في الفور ارم لازم اعرف البونز دي كلها عشان المصل هتروح فين. طيب دول الأربعة وأربعة 8 بتوع الكاربال بون. هبص بعد كده بقى انت عارف مش الايد اللي هو ده راحت اليد ده اليد دي فيها عظم فيها 5 عظمات اللي هم ده هم اهم 1 2 3 4 5 هذه العظمات دهيت اسمها ميتا كاربال بون. ميتا كاربال يعني بعد الكاربال بون. ميتا يعني بعد ميتافيزيكس وكاربل يعني بعد ديستال للكاربل العظم اللي ديستال للكاربل عشان كده سموه ميتا كاربل مش ميتا اشوفك لا ميتا كاربل ما تغيروش الالفاظ ميتا كاربل ميتا كاربل الفيرست ميتا كاربل بتاعت الصم اهي سكه متكرر اهي الثالث اهي الفورث اهي الفيفث اهي اقمار طويله نمره 1 ودي نمره 5 بتاعت الليتل فينجر اللي هي اهي لكن نمره 1 اهي بتاعت الصم والعظمه دي عليها لحم عشان كده مش باينه كعظمه الا في الايه؟ في الكاشكتك يعني لو واحده رفيعه قوي يعني يا دوب جلد على العظم هتلاقيها كلها عظم هتشوف الايه؟ الكربون بون كربون بون والميتا كربون بون ده اصلا ميتا كربون كل ميتا كربون بون اهي تتوصل مع عظم تاني يعمل لي الفينجرز. هذا العظم اللي بيعمل لي الفينجر اسمه فالانجيز فالانكس وجمعها فالانجيز. الصمت بتاعي فيه 2 1 ابقى 2 بس. الاولانيه ده هي بسميها البروكسيمال فالانكس لانها ناحيه الجسم وبالتالي الثانيه بسميها ديستال لانها بعيده عن الجسم. بقيه الصوابع كلهم فيه 3 فالانجيز. الاولانيه ده بروكسيمال الاخرانيه ده ديستال واللي في النص الميدل فالانكس. يبقى انا عندي الفالانجيز اللي هي عند الصوابع يعني حتى بص عندي 3 عقد ادي عقله وعقله وعقله لكن في الصمت بتاعي هلاقي عقلتين ادي 1 و2 بس. فعشان كده الفالانجيز بتاعت الصمت في بروكسيمال فالانكس ديستال فالانكس بقى لكن هو بروكسيمال فالانكس ميدل فالانكس ديستال فالانكس 3. فاهمين حاجه؟ هي صعبه الابر ليج صعب بصراحه بس قرب يخلص ما تقلقوش قرب يخلص لكن لازم تعرفوا ده لازم تعرفوا رضيتوا عما غصب عنكم
مش مذاكره يعني. ده السكيلتون ان جنرال بتاع الهاند. عشان ندخل في الماسلز بتاعت الفور ارم. الماسل بتاعت الفور ارم او في الانتيريور كومبارتمنت بيسموها الفليكسور ماسل. الفليكسور كومبارتمنت of the forearm. فليكسور لانها بتعمل فليكشن للريست. فليكسور compartment of the forearm اللي هي دي. الفليكسور compartment بتاعت الفور ارم عبارة عن 8 مصل. 5 منهم superficial و3 منهم deep. تلاقي 5 لو انا حطيت راحت اليد دهيت على الحته دي عميد الكوندايل والخمسه بالظبط كده. دول سوبرفيشال. لو شلتهم هلاقي تحتهم 3 8 فتستعدوا لسماع الألفاظ لأن كل واحدة لها إيه؟ اسم ومكلكع بعيد. فإيه عندكم استعداد تسمعوا الألفاظ دي؟ أصلها غصب عنكم يعني سواء رضيت أو منطقت. فحتى لو قلتوا لأ كنت هقولها لكم عادي يعني. طيب كل المصل الداخلية بتاع الفليكسور كومبارتمنت they are supplied by the median nerve and its branches except muscle ونص supplied by the ulnar nerve. مصر مش البراكيالس. بتاخد البراكيالس فاكراها؟ البراكيالس فاكراها؟ كانت بتاخد نفس الرأي من مين؟ من ماسكولوكيتين كينيس نيرف بيديها نص. والراديال نيرف بيديها النص التاني. فالماسكولوكينيس نيرف بيدي البايسبس وبيدي الكوراكو براكيالس وبيدي نص البراكيال. يعني بيدي 2 مصر ونص. بيوزنوهم اصلا يعني بياخدوهم كعندين داوود ويحطوهم على الميزان يلاقوهم دي نص المصر خلاص. لو لقاها ربع يبقى ربع وهكذا. ما تشوفوش الناس زحمه هناك ليه؟ بيوزنوا المصر بتاعتهم. شوفوا دي نص ولا ربع ولا حاجه زي كده. اسالوا ما يهمكمش حتى لو السؤال هايف ولا يهمكم اسالوا. ولو مش فاهمه قولي انا مش فاهمه ولا يهمك. مصر والنص ما انا هقول لك المصر والنص ما تلاقيش والله ما هسيبك ابدا. بس انا مش عايز اقول لك الالفاظ عشان ما تتخطيش. ها؟ الميديا نيرف بيدوا كل الفليكسور كومبارتمنت ياخدوا الميديا نيرف والبرانشات بتاعته ما عدا مصل ونص جنبها. ده بالارنر نيرف لان الارنر نيرف داخل هنا. مش الميديا ايبيكوندايل والارنر نيرف معدي من هنا. معدي عشان يروح فين؟ عشان يدخل الفور ارم ويدخل الهاند. وهو ماشي في الفور ارم لا يمكن ماشي جنب مصل تحت مصل ولا فوق مصل. لازم يديها نفس سبلاي. عشان كده هنا اهوت الارنر نيرف بيدي مصل ونص. ما تجيبيش من عندك تقول مثلا مصل وربع ولا 3/4 و3/2. الكلام ده كله ما ينفعناش. مصل ونص يعني مصل ونص. يعني ما تحاوليش تألفي. يبقى ان جنرال كلهم بالميديان نيرف ما عدا 1.5 supplied by the ulnar nerve. superficial group بقى. superficial group
مصر محترمه. بصوا وانا بعمل صابعي كده اهو، تلاقي صابع الكبير القصير عامل كده اهو، هو اول واحد قصيره زي ما بتوصلش هنا قبل، بص قصيره. هذه مصر اسمها، عندكم استعداد؟ ها؟ برونيتور تيريس. تيريس يعني مدوره، برونيتور لانها بتعمل برونيشن، مش ده سوبانيشن، البرونيه دي بتعمل برونيشن، عشان كده سموها برونيتور تيريس. ففي اثناء التسول انت دايما بتبقى موست اوف ذا تايم سوبانيشن، صح؟ قاعده كده اهو لغايه ما ايه بيدوك الفلوس، صح؟ تمسكيها كده اهو، تعمليها كده اهو، تحطها في جيبي انا، صح؟ فده برونيشن. فالبرونيشن ده معمول بالبرونيتور تيريس في مصر. في مصر محترم ولا لا؟ محترم. ها؟ المصري هنا اهي سوبرفيشن قصيره، الوحيده القصيره اللي فيه، والوحيده اللي ما بتوصلش للريست اللي فيه. ليه بقى؟ لانها خارجه من الكومن فليكسور اوريجن. لا خارجه، لا مش مهم، ما تقولوش مش مهم، مش عايزين اي حاجه. خارجه من الهيومرس، هي خارجه من السوبرا كوندالار رينج، لكن ما يهمنيش خارجه من الهيومرس، لها راس عين الهيومرس، وراس خارجه من الالنا، ادي راسين، وتروح تعمل انسيرشن في اللاترال سايد اوف ذا ميدل اوف ذا راديوس. هلاقي الميدل اوف ذا راديوس زي ما كان الميدل بتاع الهيومرس كان عليه تيوبروستي، هنا هلاقي برضه تيوبروستي على اللاترال سايد اهو، وتيوبروستي بتتعلم في الامتحان، وهذا التيوبروستي بيسموه برونيتور تيوبروستي لان ماسكه فيه البرونيتور تيريس مصر. لها راسين، راس خارجه من الهيومرس، ما يهمنيش منين من الهيومرس، طز فيها. خارجه من الالنا، ما يهمنيش من الالنا فين، خارجه من هنا وخارجه من هنا، لها راسين، لكن الانسيرشن بتاعها يهمني لانه موجود وحيد، وهي الوحيده اللي بتمسك فيه ووضع على العظمه وبتمسك في الامتحان. القضيه كمان اللي فيها مش كده وبس، ان هذه المصل دهيت الميديان نيرف لما بيجي يدخل الفور ارم بيدخل ما بين التو هيدز بتاعت المصل، وديت هتلاقيه على الجثه. البرونيتور تيريس لها راسين من فوق، والميديان نيرف داخل ما بين الراسين. تعرف ان ده الميديان نيرف، والمصل دهيت البرونيتور تيريس مصل. فاهمين حاجه؟ وعشان كده بيغذيها، ومش ممكن يعدي ما بين الجزء بتاعها كده، لا، لازم يديها نفس صبايا الاول وبعدين يدخل يستأذنها، يديها نفس يرشيها رشوه عشان يدخل ما بين التو هيدز، ولا مش هدخلها. عيب البرونيتور تيريس مصر اول واحده، والوحيده اللي ما بتروحش للريست، ما بتعديهاش، الوحيده اللي بتنتهي في منتصف الفور ار، والوحيد واول واحده هتصطدم بيها في الفليكس. هذه المصل لها تو هيدز، لها هيومرال هيد ولها النر هيد. خارجين منين؟ الله اعلم، مش دعوه بيه. لكن الانسيرشن بتاعها تيجي نازله في ايه؟ في البرونيتور تيوبروستي، يسموه باسمها تيوبروستي اهو. كاركترستيك ليها ان ما بين التو هيز بتوعها داخل الميديان نيرف عشان يدخل بقى في الفور ارم عشان يغذي. مش لو بتقولي اولتا ماسل ذا فور ارم سبلاي في الميديان نيرف ما عدا واحده ونص، طب لازم يدخل بقى في الفور ارم، فعشان كده بيدخل ما بين التو هيدز. هذه المصل دهيت هي اللي بتعمل برونيشن، عشان كده سموها برونيتور تيريس. وطالما معديه قدام الالبو ممكن تهب فليكشن اوف ذا البو، تتني الالبو، يعني تعمل برونيشن وتهب
help flexion of the elbow لانها معديه قدام القلب. لو قربت الاثنين من بعض هيتني دراع، ولو قربتهم من بعض هتلف دي، تعمل برونيشن وفليكشن. النيرف سبلاي بتاعها از ميديان نيرف لانه الباسس بتوين ذا تو هيدز. المصل دهيت بتتمسك في الامتحان، البرونيتور تيرس مسك في الامتحان لانها واضحه، اقصر واحده فيهم اللي ما بتعديش الوحيده فيهم تخش للريست ابدا، يبقى هي ما حدش ياخد يغلط فيه. برونيتور تيرس مصل. طيب عندكم استعداد؟ المصل الثانيه عندكم استعداد تسمعوها؟ المصل الثانيه دي لا تستخدم لا في التسول ولا في الحراميه صراحه يعني، فعشان كده مصر غلبانه جدا، فلا تهمكم في الوظيفه بتاعتكم ابدا. هذه المصل عندكم ساعات تسمعوها؟ فليكسور لانها من ضمن فليكسور. كارباي لانها هتتني الريست جوينت. رادياليس لانها ناحيه الصمت. رادياليس اي مصل ناحيه الصمت ده اهو رادياليس، واي واحده ناحيه الليتل فينجر النارس. بصوا هي بايظه فهتفرق معاكم، تفرق معاكم واقول لكم الالفاظ دي مش تفرق. في ناس عندها في مصر الضرب الاعور على عينه قال لي خسرانه خسرانه، فهتفرق ايه يعني؟ فما تقلقوش هي بايظه طبعا تعملوا ايه يعني؟ فانا هقول اللي انا هقوله مش تفرق معاكم حاجه، مش تفرق ابدا. فليكسور كارباي رادياليس هذه المصل دهيت خارجه من الكومن فليكسور اوريجن، ما يهمنيش برضه خارجه من ايه، وبعدين تيجي رايحه معديه على الريست جوينت وتيجي ماسكه في البيز اوف ذا سكند ميتاكاربال بون. دي السكند ميتاكاربال بون فليكسور كارباي رادياليس على طول اللي جنبها. لو انت عرفت البروتوتيلز المصل اللي جنبها على طول فليكسور كارباي رادياليس، وسماها رادياليس عشان راح ناحيه الراديال سايد بتاع الهاند، وسماها فليكسور عشان بتعمل فليكشن. فليكسور وكارباي لان الكارباي عشان هتعمل فليكشن للكاربس والريست جوينت. فليكسور كارباي رادياليس مصل. النيرف سبلاي بتاعها از ميديان نيرف. الاكشن بتاعها فليكشن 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 اوف ذا ريست وفليكشن اوف ذا البو لانها معديه قدام القلب. فليكسور كارباي رادياليس. فليكسور كارباي رادياليس. Insertion, it is inserted into the base of the second metacarpal bone. second metacarpal bone اهو بتاع الاندكس فينجر ده في البيت اهو، ده فليكسور كارباي. دي المصل خطيره جدا، احقر ما ممكن تتخيلي، ورفيعه جدا، ولاقيها شويه عضله لحمه صغيره كده اهوت، والباقي كله تندون طويل، وتيجي داخله في الهان وماسكه في الديب فاشيه بتاعت الهان، هناخدها بعد كده مش مهم دلوقتي. هذه المصل دهيت اسمها بالمارس. بالمارس عشان تروح للبطن اوف الهان، ده البطن. بالمارس لونجس مصر. هتلاقي مصر رفيعه جدا، عباره عن شويه لحمه صغيرين
وكلها تندون ابيض وطويل. فالمالس ممكن يجي ابسنت، ممكن ما الاقيهاش خارجه من الكومن فليكسور اورجن، وراح تعمل انسيرشن في الهاند، في الديب فاشيا اوف الهاند، مش هنقولها دلوقتي. ها؟ ده عضلات كلها. لا يعني ديت تخينه شويه اهي، ديت تخينه شويه، لكن تبصي هتلاقيها زي الحبل كده وبيضه، لان كلها تندون. بس هي لها فايده عظيمه. افترض مثلا واحده هربت من المحاضره، الدكتور جه وراها فضربها بسكينه في ايديها، قطع لها الاوتار. بتحصل. بس في ترم تاني برضه. فالوتر ده مثلا اتهدد ومش قادر اوصلهم ببعض، لان في مسافه ما بينهم، في حته مقطوعه، فبيجيبوا التندون بتاع المصل دهيا ويقطعوه ويقطعوه حتت ويحطوه في الوصله ما بين الاثنين المقطوعين. يسموها تندون. دي فايده، عشان كده لها فايده عظيمه، برغم ان هي ملهاش فايده في الشغل، لكن ايه؟ ريزيرف. بتخلص كمان، بتخلص الساعة 9، بتخلص 9:30، 10 إلا تلت. أنا اتخضيت أنا دلوقتي. ما أقدرش أكمل طبعا.